السلام عليكم. كما تشوفوا الثلج قاعد يصب. مانيش في مصر، مانيش في باريس، اما المرة ذي في تركيا، في اسطنبول. اما ثم حاجة نحب نوريها لكم، تفرجوا كيفاش الثلج قاعد يصب وثم بوليسية قاعدين يلعبوا بالثلج مع العباد. فهمتش انا، يخدموا لروحهم ويلعبوا بالثلج، وانتو خالي شيخ خالي تفرهدوا مادام عندهم الثلج. احنا نمشوا بالثلج ونمشوا لتركيا زاد ونعملوا جو. dédicace بالله اللي يتفرج فيا الكل، dédicace اللي كانت هاي الناس الكل اللي يتفرجوا فيا واللي قاعدين بحذاك، وجماعة ال groupe اللي معايا تو علي وسيم ورزوق واحمد وكل الجو هذاك الدنيا الكل. وخليكم تفرجوا في تركيا، تفرجوا في الثلج. وكرهبة ضربتني في زمر الصباح هذايا، شنو تو؟ لا مشكلة شيء يضحك، حتى في تركيا كرهبة تزمر على العباد. خليكم تفرجوا في العباد وفي الدنيا وفي الجو وفي الثلج وفي الدنيا الكل. باهي، وتشوفوا لابس جواندويات و cache-col و bonnet وطقس بارد الدنيا وثلج يصب. مشكلة برجولية البرد تو عام سنة حال. هيا نستو ان شاء الله نتقابلوا مرة جاية في فيديو جديد. اما المرة ذي باش نعطي شوية، عندي شوية خدمة و ciao ciao.